ماشي تقبل له هيك قاعد الله يبارك سهل يا قلبي هلا يا بعد روحي اشرب طبيعي النايه اشرب طبيعي النايه ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا طبيعي طبيعي سكته والله يسكت
تمشيني ما حكيت يا ولد. وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي داير شبيب يلا اخوي شلون شبيب؟ ما ثاني شنو شبيب؟ بالنسبه للبقره
ماشي تقبل له وين قاعد الله ينور سهل جنبك تروح 100 جنيه تروح
حتى كثير موت موت تعليت انا وين اروح بعد؟
شلونكم ماجورين؟ والله زين. لا صبر ما هو؟ يجي قدام. وين؟ الناظري.
حياكم الله، اهلا وسهلا على الجناب العالمين. زايد اشرفي اهلا وسهلا.
بعد روح اشرب طبيعي زاير اشرب طبيعي زاير ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا طبيعي طبيعي مشيني ما حكيت يا ولد وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زاير حبيب يلا اخوي شلون تحيي؟ راس ثاني شنو حبيب؟ راس ثاني بالنسبه للبقره هلا بيك